D'ailleurs هي ما عرفتوش à 100% que c'est lui. عندها les doutes en fait. Tes parents sont divorcés؟ لا، ولكن ما عايشاش معاهم من صغري. كاينه شي حاجة في هاد l'histoire، كيفاش من صغرك ما عايشاش معاهم؟ واش تو عندك الوالد ديالك؟ اه، عندي بابا، عندي ماما، ولكن انا كبرت وخلاقيت زعما في الدار ديال mes grands-parents. كبرتي معاهم هما؟ عندك des frères et sœurs ولا لا؟ Oui. D'accord. انت حبيبه، دخلي لجوجل وكتبي psychologue، ياك؟ Oui. ال quartier اللي انت فيه، وغادي يعطيك، وسيري قلبي شوفي ال review. انا ضايقه بيا الوقت و ما بقيت عارفه ما ندير وكنقول صافي، انا اصلا من هذاك النهار صافي وقفت حياتي في هذاك النهار. ودابا علاش حبيبه اللي تقولي انا نستاهل تكون عندي واحد الحياة منظمه؟ اللي وقع وقع، ارا نحيد هاد الخرا ديال les applications، ياك؟ ما عندكش واحد الشخصية اللي غتعرفي تفكري مزيان قبل، تفكري بعقلك ماشي ب les émotions ديالك. خاصك تكوني تقولي bon، ما صفاهاش ليا، تكتب ليا عمر جديد. دابا كون خشى فيك موسوم، عرفتي شحال بقى من واحد كيلقى من واحد دخل في الدار، شكون كان غادي يعرف؟ هاد البوليس خاصهم يحلوا. انا غير هذيك الغفلة ديال دخلت للطواليت، المهم حاجة كون باش زعما نقي حالتي et tout، كنسمع الباب كطرق، ما فهمتش ما فهمت. حبيبه، tu as fait rentrer chez toi un prédateur، un violeur، un criminel. مني ما قرجتكش عاد خرج. اذا الواحد خاصو يقول انا درت غلط، دابا خاصني نمشي. واكيد نعسي معاه بال préservatif، ياك؟ Bien sûr. Oui. Bien sûr. ما لصق فيك تولال، ما لصقت فيك سيده. اللي كنت خايفة نطيح حامله، حيت كان عندي un retard ديال قوة la panique bien sûr، وداكشي ديال un mois et demi. تخيلي وكون حملك، اش كنتي غديري؟ عاد كنتي غتقلبي فين تحيديه. كون لصق فيك السيدة كون كتمشي تاخدي دابا الدواء انت شاد الصف. كون دار فيك التولال كون باقا تكوي على التولال. كون خماشت لك الوالدة بقيتي ساكته حتى لقيتي شي كارثة في الوالده. يعني راه دابا فلتي منها، خاصك تقولي comment je peux avancer بهاد la chance que j'ai eue، انني خديت واحد الدرس فيه واحد الصدمة نفسيه، ولكن ها انا فلت، ما وقع والو. D'accord، هو وقع، ولكن داكشي اللي كيجي ما حملتي ما ديتي مرض. ايوا دابا خاصك تجمعي وطويبنيتي وتخيطي في خالك. حبيبه ديالي، psychologue كازا، شوفي ال quartier اللي انت فيه، سيري حبيبه وقفي على شغلك النفسي. كنصحك ب une bibliothèque ديال الكتب ديال développement personnel، وتوعدي راسك minimum كتاب 2 سيمانات. خاصك تقراي، خاصك تكبري، خاصك توعي، وخاصك تحيدي les applications.